بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي أتراك بعد الإيمان بك تعذبني أم بعد حبي إياك تبعدني أم مع رجائي لرحمتك وصفحك تحرمني أم مع استجارتي بعصبك تسلمني. حاشا لوجهك الكريم أن تخيبني. ليس شعري الاشغاء ولدتني أمي أم للعناء ربتني فليتها لم تلدني ولم تربني وليتني علمت من أهل السعادة جعلتني وبقربك وجوارك خسستني فتضر بذلك عيني وتطمئن له نفسي. إلهي هل تسود وجوها خرت ساجدة لعظمتك أو تخرس ألسنة نفضت بالثناء على مجدك وجلالتك أو تطبع على قلوب انطوت على محبتك أو تصم أسماء تلذذت بسماء ذكرك في إرادتك أو تظل أكفا رفعتها الآمال إليك رجاء رأفتك أو تعاقب أبدانا عملت بطاعتك حتى نحلت في مجاهدتك أو تعذب أرجلا سعت في عبادتك. إلهي لا تغلب على موحديك أبواب رحمتك ولا تحجب مشتاقيك عن النظر إلى جميل رؤيتك. إلهي
كيف تذلهم بمهانة هجرانك وضمير إن عقد على مودتك كيف تحرقه بحرارة النيران إلهي أجر لي من أليم غضبك وأديم سخطك يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا جبار يا قهار يا غفار يا ستار نجني برحمتك من عذاب النار وفضيحة العار إذا امتاز الأخيار من الأشرار وحالت الأحوال وهالت الأهوال وقرب المحسنون وبعد المسيئون ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا